السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أعزائي أصدقائي ومتابعيني ومحبيني أينما كنتم، تحياتي لكم، مساء العافية عليكم. عندك اليوم كوت ب4000 دينار، بس شني لقدام أقلكن تاخذ كوت ما مسؤول عنه، يوصل لها صغير كبير ما له علاقة اني، فلا تقول لي هذا ايش قد قياسه وارجعه ويا المندوب وما ادري شنو هذا، انا اودي لك اياه ويا المندوب، انتهى الموضوع. الزمي هذا واحد باوعي كله خرافي وبال level. باوعي حاكيني شنو ابويا، شنو ال 4000 دينار؟ بس قل لي شنو ال 4000؟ باوعي باوعي كله level، باوعي باوعي هذا بالضوء، شوفي ما شاء الله يجنن، شوفي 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 اشكال وانواع، بعد حار ومقسم ورخيص، هذا اللي يقولون عليه حار ومقسم ورخيص. وعندنا عارضين برا. عنواننا لا تنسوه، هذا بام الخيل، بام الخيل وين ولا الايطالي مقابله. باوعي باوعي باوعي. اعزائي اصدقائي متابعيني ومحبيني اينما كنتم، الى اللقاء مع ابو دار.